انا كانت عندي واحد القاعدة في راسي امنتها بلي le cancer du sein، بعد الشر عليا وعليكم يا رب، يحكم غير les femmes âgées. وأنا يقدر يحكم اي مرأة في العالم من سن البلوغ وطلع. كامل نساء العالم معرضين لسرطان الثدي، بعيد الشر عليكم. تخيلوا معايا، انا معلوش j'ai pensé directement le cancer. غير لقيت une boule هنا الفوقه في le sein، غير لقيت la boule قلت خلاص c'est du cancer. و pourtant عندي deux kystes وما فقتلهمش، فقت الواحد الكبير، الصغير اللي جاي من تحت ما فقتلوش. قلت خلاص c'est fini. كنت في la Tanzanie، دخلت للجزائر، درت l'écho، درت ce qu'il faut. Finalement c'est un kyste، c'est des fibromes، mais الحمد لله c'est bénin، حميد، سرطان حميد ماشي خبيث. Voilà، c'est pas un cancer، الحمد لله يا ربي. Mais قالوا لي لازمك une chirurgie باش تنحيه parce qu'il est assez grand، كبير. انا عندي هكا عباد نعرفهم عندهم des kystes au niveau de sein ولا في راسهم ولا في رقبتهم ولا في يديهم. نعرف بزاف عباد عندهم في tout le corps. انا mon père الله يرحمه كان عنده واحد قد هناك في يدو، واحد في ال genou، واحد في رقبته. خويا زكي عنده في رقبته. C'est normal، mais انا تاعي tellement il est grand، ça me dérange. كي هدرت مع ال chirurgien قال لازم تنحيه، وانا ما عنديش بزاف ملي درت عملية التكميم، غير ما درت anesthésie générale، تما ما نقدرش ندير. فتحت قلبي تاع الصح اليوم لي tellement قلبي راه محمح حتى هدرتها بكاع. قال لي ما تقدريش ديري anesthésie générale juste après الاولانيه، وانا باش نعاود ندخل ال bloc ونعاود ندير opération دوكا. هبلت بالبكا نهار قالوا لي لازم t'opérer، هبلت، درت dépression يومين ما بنتش انستغرام، هبلت. ان شاء الله dans quelques mois نحيه، كون ريحت شوية وفيها خير، واللي فيها الخير ربي يجيبه لنا. هذاك le moment اللي لقيت فيه kyste خممت في النساء اللي عندهم cancer مساكن، في نساء المرض، النساء اللي راهم في les hôpitaux، وزيد المرض وزيد له الفقر. تخيلوا انت ولا انت، بعيد الشر عليكم، مرض ما تقدر تداوي روحك، ما تقدر تشري الدواء، ما تقدر دير les analyses، ما تقدر تسافر وتداوي في الخارج. علاش انا بالنسبة ليا من بين اكبر مخاوفي في العالم وفي الدنيا وفي الحياة c'est الفقر. الفقر يذل الانسان. اي انسان بصحيحته وقادر يخدم، خدم يا اخي، خدمي يا اختي. ما تخليش روحك تمرضي وما تلقايش باش تداوي، ما تخليش روحك تطيحي وما تلقايش دورو في جيبك ينوضك. حبك حسي انا clinique تمسخرت بيا برك على جال la biopsie وعلى جال l'écho mammaire، بكيت الدم. اتخيلوا لو كان ما جاش عندي هذيك دقيقة باش ندير هذوك les analyses ولا l'écho ولا، c'était pas.